شاناز. فريدة شاناز، مرحبا بك. صحة فطور الجمهور. صحة فطورك. الحضور تانيا، بلال، ان شاء الله راكم منورينا القعدة اليوم، وانا بدوري نقول لكم صحة فطوركم للجميع اللي راهم حاضرين، بلا ما ننسى المشاهدين الاوفياء لهذه القناة. نبداو على بركة الله البوقاله. نعم، البوقالة تقول: سلامي للحبيب بعته، في الورق ذهب كتبته، بالحروف الفضة رشمته، رد عليا بسلام مسلم، بخط يده معلم، قال لي راني بعيد بصح من قلبك راني قريب، ان شاء الله ما نعود بعيد. نعم، البوقالة هذه الثانية. نعم، ما عليكم غير تنويم. نعم، وقتاش قلبك يشفق، وقتاش يحن عليا، انا اللي سمحت على جالك في حبابي وماليا، عندك يفوت الوقت ورد بالك ترجع ليا. ما بقى لي غير نقول لكم مازلنا حنا نتبعوا في السهرة معاكم عبر الشاشة. نقول لكم سهرتكم ممتعة، صحة سحوركم، والى الملتقى.